يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. قواك الله ابو حميد، صباح الخير. هاي اول وحدة منها، اول شفتي. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. ذاك بدايتها منها. بس عود برد ها. يا الله. هاي العيون من شفتي؟ ابو حميد. على كيفك، هاي مكلبة. خلنا نقعد يوم. لحد الآن ولا سمكة. هذا مال كبار مو؟ اقدر اساعدك عشان ارجع لورا؟ شوف هاي الطيور، هاي الطيور طلعت الصبح يتمشى. يوم شنو ماكو صيد؟ هو رزق يعني. هاي الشبكة ولا سمكة؟ راح نروح للشبكة الثانية ونشوفها. شو ذا نش الطيور. وين. وبعدها ان شاء الله راح نصيد لكم طيور وموثقتكم. خلينا نكمل شبكاتنا. وراها شنو؟ وراها ابو حميد؟ وراها طيور. ولو كسرتك هاي تعبانة. عفوا كسريها، خلينا نكمل شبكاتنا وبعدين نصيد. هاي طيور اكو هواي موجودة. شوف هالطير وين جاي. البيوض. ها؟ بعد عندنا لورا؟ شوف الدجاج ماي. هذا قدامنا. شوف
شوف الكمية ما تجد دجاج ماي. يلا حجي ارميهن حجي. هاك هاك سلاحك. حطيتي بيها طلق. راح يطيرن. حجي طابون شوي على القصب. يا الله شنو؟ يلا حجي ترمي له حتى لو بعيد عيون المتابعين. لا تطلع لا تطلع بدنا نشوفنك مشكلة. ما يخالف روح. يا الله اللهم صل على محمد وآل محمد. وقعنا حجي لا ولا واحدة ما. المسافة بعيدة بس رميناهن بعد لا يونكو. ما نقدر نتقرب عليهن. يعني هالمسافة تقريبا بها بال70 80 متر. ايه هاي هنا النحاطات. هاي متروسة. وهناك مكان رمينا منه. يا الله اللهم صل على محمد وعلى محمد. وهاي الشبكة الثانية. ها طابق شنو ابو محمد هاطه؟ تنزله جوا؟ طلعن ذن طيور طلعن ردا نفس المكان. ما صدنا مناتهن. اليوم صيدنا طابوق شنو. لحد الآن كل شي ماكو. شنو السبب؟ معقولة شي بارد الدنيا؟ درستها طابوق.
هاي الشبكة الثانية ولحد الآن ولا سمكة. صاير قطعة بيبسي. شباب لمينا هذا الشبش كله ولا سمكة بيه. اليوم ماكو سمش ابد. شنو سببها؟ ناقص الماي؟ هذا رفوي. وين تريد تجذب عليه؟ جيبه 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 خليه هنا. لا جيبه، لا توقع لا توقع. جيبه جيبه خليه هنا خليه هنا. يا لا عظمي. ولك هذا اليوم صيدنا. هذا صيدنا اليوم. ابو حميد شو الاخبار؟ ماكو سمك ها؟ طلع وجهك، طلع خليه يشوفونه. بعد هواي؟ يلا ما ادري شيء. بعدنا لا ريوق ذا، هاي قاعد من الصبح اليوم. هاك ابو حميد. ها؟ واحدة؟ يلا عادي. لبدة؟ دير بالك دير بالك كسريتك. هذا النورس ولا يطير، حاط يمنه. هذا يمكن مصوب حجي. لا والله طارت. هاي سمكي. خلنا نصيد لنا سمكة هسه. شوف الشط كبره. سحبنا 6 شبكات وما صدنا ولا سمكة. شنو هاي حاطات الطيور؟ كلها ططوة؟ يا ابوي شو قد. والله واي. بين 25 و 21. ولا ابو حميد شنو الاخبار؟ والله بخير طيور بس سمك ماكو مو؟ ماشي اليوم ماكو. يلا طيور عاد اكو طيور ولا ماكو. والان متجهين عندنا بعد الشبكات راح نطلعهن الاخيرات مو؟ الأخيرات. كم واحدة بيهن؟ عندنا 5. بعد 5. هسه طلعنا 6 ولا سمكة، بقى 5. الله يرزقنا بيهن او لا بعد ما ادري. لا بس ان شاء الله نصيد بيهن، لان مالك سمك كبار كلش، فكبار ماكو، ما حصلنا ولا واحدة. يا الله اللهم صل على محمد وآل محمد. وهاي الشبكة الثالثة ولحد الآن ولا سمكة، ما صدنا غير هذا الرفوش. الساعة ب6:30 الصبح هسه تقريبا، وباردة الدنيا، ولحد الآن ماكو واهس.
يلا جاي ارجع لك انا. هذا بالك لا تبلن. توكلنا على الله. يا الله. دير بالك لا تشلف هاي العود. الريس سمك، الريس سمك ما الريس بلان. الريد بني. ها شنو هذا؟ خطية خطية. يعض هذا مو؟ كسرت راسه. ذن شبشتين؟ ذن ثلاثة سوا؟ يعني من هناك طلعنا ثلاثة وذن ثلاثة. 6 شبكات. جاء هسه راح نطلع. هذا شنو هذا؟ شنو هذا مسمشي؟ هذا ابو الزمير يحجون عليه. جيبه جيبه خلنا نصوره. ها عدل ميت. يا عدل هذا شباب، هذا ابو الزمير يحجون عليه. هاي اساس. هاي شواربه. هاي شنو هذا؟ يا الله يا الله. جري. صور صور عبالي سمكه. ايش كبر هاي؟ شوف حريكها. قوية كبيرة. قد بيها كيلوين 3. صوتك ناصي ترى. لا ما طلع. ضايج ما قصيت ها. حاطها. هسه ابو الزمير حطتها يمي. يلا خل نرجع للماي. بس شلون راح يشيله؟ هذا ابو الزمير ذني شواربه. شوف شواربه تك وتك. سوي تاك صاحبك ابو شوارب. روح. يطلعها طلعها ما تقدر تشتغل. لا ما تطلعها. بس دير بالك لا تعورك. ما تقومش. راح تمزق الشبش. هايل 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 هايل. ما تعطي مجال. تعور وتعاب. لو سمكة ما شلبت هيك ها. الصغار توقع. يا بوقع. لزقت الشبش اللي وقعت.
جرية جرية واحدة. هو استفتاحنا جرية. وهذا الرفش ظل هنا، ظل انت. ها كم ماذا خلصان؟ كم شبكة؟ 5؟ إنسان 4. خلصان 4 ولا سمكة. عجب ماكو سمك كبار بهذا الشوط. بس عطل لك طابوق عبالي سمكة. ها ادر بالك شنو وقع؟ بدلها. حاليا جاي نتختل الطيور. شفناهم قدامنا. واحدة هنا ضبط. الله. لا تقول لي ما وقعت هالمرة. 2 3 يا الله. راح طيران طارن دي واحدة مصوبة. روح لنا مصوبة لنا مصوبة عوفاي. ذيك مصوبة راح اطب. انتبه لها روح. طب. ذي الشاي شوفها. هاي بالحشي جاي يتحرك. ها موجودة؟ يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي أول طيرة. شلونك؟ شو اخبارك؟ وذن 2 هاي 3 بطلقة واحدة. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. خلنا نطلع لك السكينة حجي. جيب هاي الثانية. جيبها. يلا هاي الثالثة. اليوم رزقنا طيور. هاي راح تموت. اذبح. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. قوق. لا تشرد هاي نايمة قاعدة. اللهم صل على محمد وآل محمد. حجي ذبح أول واحد. اعطني ما أقدر أصوركم الذبح، ينحضر في فيديو. هاي الطيور الزينة. اعطني أبو حميد.
قلت له وحدة طاحت الدور، قلت له اثنين الدور، قلت له ثلاثة. رميت انت هاي القريبة اليمنى؟ ها؟ بدأت اليمنى وطاحت فيه. يعني تضرب ثاني من البداية. ضربنا واحدة وقعت لها ثلاثة وياها. عاشت ايدك ابو حميد. تنسيت شنو؟ هسه حطك طلقة لو. اذا 3 طيور. الله رزقنا بيهين. وين عودتك؟ يا الله شباب طيور قدامنا. اكون بعد مجموعة. ان شاء الله نصيد. ها طبعا. ابو حميد وين ترمي؟ ها شنو هي؟ جاية ماي؟ راحت؟ هذا الرفش صدناه ولا سمكة. خليه الرفش خليه. خلنا عاقبه ليش ما صدنا. شو تسوي جاي هنا؟ وين تجي علي يمشي؟ يا ما يفلت علي ما. شمبلان متروس الشبك. وسمك ماكو. بعد وين ناصب؟ ها؟ تفلت هذا الرفش؟ خله معنا؟ ياه شلون تباوعني. رفوش. شباب رميت له واحدة انا بيدي ضيعتها. يلا جيبها جيب. يقول الحاجة ما طاحت حطيتها بدقع. دير بالك دير بالك. انزل انزل. حاج يقول لي ما طيحتها رميت بدقع. بس ما جاي اشوف السكين. بسم الله الله. تقول لي ما طيحتها مو؟ صح. هاي اول طلقة لي طيحتها. ما قدرت اصورك لان قبل رميت. يلا حجي ذبيحة هي. يا الله اللهم صل على محمد وآل محمد. كبيرة ها. هسه يقصر عندنا اربع. يا الله يلا اسعد اسعد. هاي غراضنا. وهنا شبكاتنا. بس والله هنا طيور يعني هواي كلش. كلش هواي طيور بس سمك ما. جو بارد والطيور هواي كلش. دجاج ماي من هذا النقول. يا الله اللهم صل على محمد وآل محمد. وذن آخر 5 شبكات. لأن 6 طلعناهن ماكو ولا سمكة. يا الله ابو حميد هاي اول سمكة. يا الله اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي الشبك شنو هذا؟ خل اعطيك صندوق. خلي بيه السمكات. يا الله اول استفتاح. هذا زغار صايد ذنيش كبار ما بيه ماكو صيد.
سمك كبار ماكو. هذا شاني. جيب ذب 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 ذب. خلنا نصيد سمك اليوم، ما صدنا سمك. شانقكم مو بس كبار ماكو. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي شوف شلون يونس أهل الديوانية. ذن كلهن صغار. شوف شاف مال صغار، مال سمك صغار. صار سمك، صار سمك. يا الله. شوف هاي، شوف هاي، شوف هالتيش، شوف هالتيش بعد. شوف ذني 4 يمكن. اي 4 سوا. كله شانك هذا. شاف شانك ايش فيه مو سمك. بالكسر نصيد سمكة كبيرة. صلى الله على محمد وآل محمد. ناصبون الحج من البارحة بيتهن. شانق زين. البط وقعت. وهاي الطيرة الزينة. هاي صيدي انا. قواك الله ابو حميد. بس شانق اليوم ها. بس ايش عجب اليوم ماكو سمك كبار. يعني موسم.
روشك لنا خلينا نشوفك شلون تطلع. ها وين نطلع هنا؟ كيفك انت؟ تبي تفرخني انت تخليهم غاد. اذا كله صغار خليه هناك نطلع هنا انا وياك ساعدك بيه. ها؟ لا انا من نوصل للدقان نطلع. ها ايش قررت؟ طلعها كيف؟ اللهم صل على محمد وعلى. الله عوضنا بالصغار اليوم. ها شانك ما تقلع وتحط له مندوزي. خير من الله صار سمك وطيور. لا لا ورا الشبش مالتك دنس الشبشات كبار ولا سمكة صايدة. هلا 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 هلا. هلا صيد بعض طيور لو لا. هسه هاي شبشة وحدة صادت 8 كيل. الله عوضنا مكان ذنك الستة. يا الله اللهم صل على. هاي الشبكة الثانية. هاي الثانية ما بيها لحد الآن مو لحد الآن ولا بيها ولا واحدة. شوف هاي خضرية مال العالم. والله هنا بالماي وحدها بيضة جاي للشط ضالة بالشط وحدها.
هاي ما بيها الشبكة. يعني هسه صوت بالشبك مو؟ يعني كبار ما يصيد الصغار يصيد. هاي رق. الرف وش راح هسه ما هو فليته ما ادري وين راح هسه والله خايف منه. يمكن طلع صوبك منه. بعد مشكلته كذا يعضك ما ادري وين راح. هو نايم يعني وين طلع منين راح ما ادري. دوريت ماكو هسه قاعد وارجف. لو انت لو انا اليوم يعضنا. هاي الشبكة ما فيها سمك. هاي الشبكة بس هاي الوحدة ها. بس كبيرة هاي ها. ايه. جيفها كبيرة جيفها. دير بالك لا توقع. يا الله. اكبر وحدة هاي بيهن. هاي الشبكة كاملة صايدة بس سمكة واحدة. كبار ماكو سمك كبار ماكو. بس صغار اكو. هاي الشبكة الثالثة. بسم الله. يلا ابو حميد. هاي الشبكة الثالثة هاي اول وحدة بيها. هم كبيرة مو؟ بظفرها لهنا خلينا نشوفها. اي زينة كبيرة. الله هسه عند اثنين كبار. هاي وهاي. هاي وهاي الثانية. لأن شانقات كبار. مزقت الشبك. ها؟ شنو هالطير؟ لا ميت خطير. شو راونا خلينا نشوفه. طلع. خطير هذا ياكل السمك. نازل على السمك وشلب بالشبك. خلينا نشوفه ما مبين. خطير. هذا السماك. نازل على سمكه ومشلب راسه. جيبه لا شمر اعطيني خلنا نصوره. خلنا نخليه وهي الطيور نقولهم صدناه. شريك. خطير. نازل على سمكه ومشلب بالشبك. ها؟ هو نازل على هاي السمكه ومشلب. يعني الله يدبوقنا وربك معاقبه. هاي شبكة ثانية سمكة. وهاي ثالث سمكة. عشان يا الله اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي شرق. فروشك لنا ابو حميد. ايه جيبه. هذا شريك. اطول سمكة هاي مو اكبر سمكة. طلعها ابو حميد.
قواك الله، تعبتك انا اليوم بس اصور. هاي الاخيرة مو ابو حميد؟ اخر ما تبقى، اخر شفت هي هاي. يا الله، هاي اول وحدة صايدة. ان شاء الله بيها صيد هاي، ها؟ صايدة من البداية بعد ما ادري بالنهاية. قصاب. قصب وسمش عادي، بس اذا ماكو بس قصب لا، زحمة. هاي ثاني سمكة، اخر شبكة هاي. والدور شني صيد الطيور، لاني سمكات بها هي قدامك. قال اللهم صل على محمد وآل محمد. شوفوا هاي الشبكة زينة صايدة، من 3 صارت تقريبا 7 هسه لحد الآن. هاي الثامنة بخير شبكة. هاي هم سمكة. خلصنا شبكاتنا، واخر شبكة صايدة 8 سمكات، وهذا من السمكات كلهن، وهذا الشلق الطويل. بس انزلهن سمكات ما اقدر اشيله بيد واحدة. ما ان شاء الله هسه انزلهن، خلينا هنا فوق شوي. شوف هاي جايز ماي حاطة قدامنا. يلا حجي، بس راح تطير. يا علي، يلا حجي يلا، يلا بعد ما تقرب عليك هيك. طارت خرب الجوال. لأن طياراتنا، وهذا السارق خطية راد يسرقنا وشله برأسه بالشبك ومات. بعد رد الماي ميت. يلا خطية والله، روح مات. وهذا الرفيش، يلا فلت ناكلك ما تروح. شوف شوف شلون لا وين دير بالك دير بالك. يلا روح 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 روح، ارجع الماي. آه آه روح بعد فلا طلع. خطية. هسه راح ننزل اغراضنا ونروح ان شاء الله نصيد طيور. نزلنا شبكاتنا وهسه راح نصيد طيور. ذيش دجاجة بابا طالعة، مو هي ذيش؟ ذيش شوفها ردت مكانها. خل نروح صوبها، بس روح منها روح منها وي ذاك الراق، عبر ذاك السايد. هي هاي قدامنا ولا لا؟ هي هاي.
ايه هناك شوفتها انا من الساعة. ذي شوفها من التلة لوحة. ايه روح وراي التلة مال. روح حتى بعيد ارميها. خوي دجاجة شبيرة لا تبين بالتصوير. هاي دجاجة ماي. اي والله هاي مبينة دجاجة ماي شبيرة كلش ان شاء الله بجاهل هسه انا صيتها. لا هسه غلط بابا. هسه غلط جاي اروح عليها قبل. يعني قلت ما تحطه مكان بيحط. حط بنص الماي. راح اطير. طارت. حطت. ابو حميد الصبر مفتاح الفرج. ابد لا تحوس. منتظرينها صارنا بالربع ساعة قاعدين وما طالع دجاجة ماي. هني 4 طيور. واحد دجاجة ماي خاتلينها ان شاء الله تطلع ونصيدها. عاشق ضربتنا هاي. عادي ولي البش. آخر فرصة لنا بيج. إن شاء الله هالمرة ما تطير ونصيدها. تعبتنا والله. راح أطير أبو حميد. رميها أبو حميد وعلى الله. تعبتنا. إذا مقسومة بعد تطيح. إذا ما مقسومة شو تسوي لها. أكثر من 60 متر. باك راح تطير. ها؟ أنا أقول لك مسافتها بعيدة. توكل على الله يا علي. بسم الله الله. ايه طاحت وراه. يا الله يا الله اللهم صل على محمد وعلى. دير بالك ابو حميد لا تطير. ها؟ هي ازيد من 60 متر.
دير بالك ترى مصوبة ابو حميد. غطت. راح تعبنا هاي اليوم. ايه زمن زمن. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. تعبتينا، هلكتينا، صارنا ساعة بانتظار. قلت لك ابو حميد الصبر مفتاح الفرج. جيبها لا تذبحها. خلنا نشوفها شوية، نصورها، اعطينا مجال. هذا الدجاج الماي منقار ابيض. لا طلع الذبح في التصوير. اذبح ابو حميد يذبح. بسم الله. تعبنا ما راح بلاش ان شاء الله. ما اقدر اضل الدم بالتصوير. بسم الله. لا ليش؟ هاي دجاجة الماي ومنقار الابيض. يلا عادي نقطع راسه. هاي منقار الابيض. هاي دجاج الماي بعد عادل راسها. تعبتنا والله بس خوش بيها كبيرة. الحمد لله والشكر. ختلتنا وانتظرنا ما راح بلاش. هي زين من 60 متر. اي هواي. بعد هي ما تعطي مجال يعني. هي ما اشوف يعني من نوم هي بالنص صايرة. الحمد لله والشكر.